هي كل حاجه، هي le ressenti. انت كي تستعمل ساعات application وتعمل فيسا مثلا الحاجة نتاعك اللي حاجتك بها، soit هو عبد يحب يعمل سيلفي ولا حتى عبد يحب يعمل un virement bancaire par exemple. نحكيو من حاجة simple كيف سيلفي ولا حتى حاجة un peu compliquée كيف comme un virement bancaire ولا PayPal ولا حاجه. Donc كي يلقى روحه في عمل هذيك avec كي قال قبيلة sécurité، برشا حاجات، فما un ressenti محلاه، ولا je suis capable de faire ça rapidement et bien. وهذاك l'utilisateur شنو يحب. هذاك علاش برشا عباد ساعات وين يحس حتى فما علاقة directement مع l'application هذيك ولا مع ال produit هذاك. هذاك علاش العباد ديما نقولها كي يديروا التليفون نتاعو يقول ضاع تليفوني، كي يديروا iPhone شنو يقول؟ ضاع iPhone. وهذا expérience utilisateur على خاطر Apple خدموا ياسر على الحاجة هذه. وهذاك علاش هو اصلا حتى le terme UX خرج من عند Apple، اللي هو من عند Dan Norman، دونالد نورمان، اللي هو directeur production في iPhone، واللي هو خمم قال كيفاش on peut rejoindre l'utile à l'agréable، كيفاش نجمو نعملوا حاجة ergonomique، كيفاش نجمو نعملوا حاجة معناتها côté design moderne، كيفاش نجمو نعملوا en même temps ال système اللي يكون اللي هو iOS ولا غيره، كيفاش ينجم يكون l'usabilité نتاعو، يعني l'usabilité نتاعو excellente. فرانسيس يقولوا utilisabilité، صعبين علينا وعليهم. Donc l'usabilité تكون optimale، وكيفاش l'utilisateur يعني في ساعة ينجم يعمل حاجة اللي حاجته بها من غير ما يقعد يتعدى على 1000 étapes. معناها فما حاجة ضحكني برشا، les sites نتاع téléchargement عرب، معناها مش تتعدى بهم ساعات تتعدى ب 50 pop-up، معناها اضغط هنا، اضغط هنا، اضغط هنا، تلقى روحك يعني لين صبعك كذا يمسكن، معناها مش تتعدى. وهذيك expérience خايبه، expérience خايبة على الاخر. Donc l'expérience utilisateur منين جاي بالضبط؟ جاي من besoin business، عبد عنده idée، عنده مشروع يحب يعمل، وجاي من besoin utilisateur. معناتها فما مثلا وريتكم مرة je pense في ال ULT، المرة اللي فاتت، اخر مرة في ال ULT، فما des lampes لصقه في الليل، ما نعرفش كان ذكرتوهم شوية حاضر. صحيح، فما des lampes عملوهم للصغار، الصغار في الليل كي يقوموا ينجموا يهزوها، ال lampe تتنحى يعني وتقعد تشعل، نجم يهزها مش يمشي لل petit coin تاعو ولا حاجه، ياخذ النور ويعاود يرجع. Donc فما un besoin تاع الصغار اللي هو sécurité، اللي هو في عوض يقعد يفيق امه peut-être، donc ينجم يهز هذيك يعمل حاجة نتاعو ويعاود يرجع لروحه. Donc فما un besoin، donc كل ما فما un besoin، فما un besoin تاع utilisateur وفما un besoin business. فما حاجة اخرى اللي هي généralement ما نحطهاش ديما، لكن ساعات رواها ديما، فما troisième cercle، c'est technologie. Exactement، ça dépend من التكنولوجي. لكن علاش ما نحطوهاش ديما؟ كان نحكيو ال UX في العام، تكنولوجي ساعات في ال service، ساعات ما نستحقوش تكنولوجي، ساعات في ال service كيف ما قال، حكيت لك الحكاية كبيرة نتاع البوتيك نتاع ال glace par exemple، مش مستحقين تكنولوجي باش ينظموا خدمتهم ولا pour améliorer l'expérience utilisateur. Donc un besoin business كيف ما قلنا gagner والا économiser، معناها soit يربح فلوس soit ينقص من الخسائر نتاعو، garder les clients existants والا يربحوا des clients اخرين. Donc نحكيو على fidélisation. Besoin d'utilisateur, donc rendre la vie والا les tâches plus simples, plus faciles, se sentir confiant, هي حاجة très importante, compétent et en contrôle. L'utilisateur على قد ما تعطيه احساس par de ressenti اللي هو en contrôle، يتحكم في l'application ولا في ال produit هذاك، على قد ما l'expérience نتاعو يعني تطلع يعني تطلع تتحسن بالكدا بالكدا. اذا كان تعطيه كرهبه ما ينجمش يتحكم فيها، مش باش يكمل بها، يخدم بها مده ويبيعها. Donc هذاك علاش اليوم قاعدين يراو في العباد تعمل في recherche على l'humain، على l'utilisateur بصفة عامة، خاطر يحبوا يفهموا l'humain اللي هو صعيب ياسر باش تفهموا، يحبوا يفهموا l'humain pour améliorer les expériences. هذاك علاش شكون فيكم قواشه فوق اليسار؟ مش نحكي على التوجه السياسي. عندكم مشكل مع المقص، مقصات، فما مقص يمين ومقص يسار، ciseaux، في مشكل، ما نعرفش في مشكل. مثلا اذا كان العباد ما تخممش في الشيء هذا، اذا كان ما تسالش العباد est-ce que اللي يستعمل ال ciseaux باليمين كيف يستعمل باليسار، اذا كان ما جاتش la question pourquoi ولا comment، ما نجموش نعملوا لهم، ما نجموش مثلا العباد اللي peut-être minorité peut-être في ال cas هذايا، ما نجموش نعطيهم حاجه، ما نجموش on peut pas améliorer leur expérience même avec un ciseau اللي هي حاجة بسيطه. نستعملوا عباد خياطه برشا حاجات كل واحد. Donc, l'UX va nous permettre de répondre à un besoin de l'utilisateur. فما besoin قلنا باش يجاوب عليه. Et ça va nous permettre d'améliorer notre produit. لاحظوا توا اللي الحاجات هي même هي بينا نتاع العباد اللي في ال SEO باش يلقاو presque une ressemblance. Donc, améliorer le taux de conversion, améliorer le taux d'enregistrement, baisser le nombre d'abandons, augmenter le taux d'utilisation de produits, gagner du temps et réduire les erreurs. كيف كيف بالنسبه للعباد اللي تخدم في ال SEO نجم نقولها presque sont les mêmes buts تقريبا. Donc هوني هذه هي un peu la définition تاع Karin Allemand اللي هي واحده من احسن عباد تكتب في ال UX. الكتاب نتاعها طياره على الاخر، هي deuxième édition je pense. كتاب ياسر طياره وينجم ينفعكم برشا برشا. تقول فيه ال UX design ولا ال UX design en français est un processus de conception méthodique. معناها راهو ال conception تاع ال UX ماهيش حاجه على عبث، معناها جات هكاكا او قام الصباح عباد حبوا يصعبوا علينا الدنيا قالوا فما UX design اليوم خرج جديد. لا، هي يعني تجارب وتجارب وتجارب خلتنا نوصلوا للحاجه هذه، خلتنا نوصلوا اليوم نقولوا ان اذا كان نحبوا نعملوا un bon produit في ال marché يدخل في ال concurrence ويكون راسه صحيح في ال concurrence و un bon produit، ولا ديما كنقول produit ولا نحكي un service، objet والا حاجه digitale. Donc كي نحبوا un bon produit ما نجموش نكون un bon produit فيه des erreurs، في برشا مشاكل. على الاقل نقص من المشاكل par rapport لل concurrent تاعو. Donc c'est un processus de conception méthodique, surtout itératif. العباد اللي تخدم في ال UX تعرف اللي كل ما نقدموا خطوه نعاود نرجع خطوه اخرى، نقدموا خطوه نعاود نرجع خطوه اخرى، على خاطر itératif في برشا aller-retour, soit avec les étapes, soit avec les utilisateurs, soit avec les clients. في برشا aller-retour. هذاك علاش برشا عباد تخاف منه، برشا عباد surtout les clients ما يحبوش يلزموا فيه على خاطر يحسوا فيه انه برشا تعطيل. لكن Steve Krug يقول perdre du temps pour gagner de l'argent. En fait نضيعوا صحيح شويه وقت لكن نربحوا برشا فلوس مع ال produit نتاعنا نتاعنا. Donc centré sur l'humain, donc نحكيو l'humain يكون هو ال centre d'intérêt نتاعنا, visant à façonner des expériences utilisateurs. Donc هذا هو un peu la définition. Donc le principe clé, donc c'est d'intégrer l'utilisateur. هذه حاجه مهمه ياسر من اول مراحل. معناها كي يجيك انت client يقول لك انا عندي اليوم par exemple un projet تاع application، ما نعرفش شنو تنجم تكون l'idée نتاعها، من تحاول من اول les étapes هي partie تاع les recherches, partie stratégie هي l'étape الاولى. Dès le début تحاول tu intègres l'utilisateur غادي، l'utilisateur تاع l'application ولا l'utilisateur cible تاع l'application. Dès le début نحاول ندخلوه في ال processus، مش تقدم تعمل recherche وحدك على عباد انت ما تعرفهمش هما شكون، خاطر برشا عباد ساعات l'orgueil ولا هذاك علاش كلمه قلت كلمه orgueil جيت تقول عليك كلمه empathie تفسر معناها. برشا ساعات لما يكون يخدم سواء designer ولا chef de projet ولا حاجه يعتقد روحه ابو العريف، يسخايل روحه ينجم يعرف ال besoin تاع des utilisateurs اخرين وهو قاعد في البيرو. برشا راه فما برشا، مانيش نحكي، فما عباد في شركات كبار، فما عباد في شركات كبار. Apple par exemple, à un certain moment عوام قاعده تخرج في des produits، بعد عام وعامين يسكروه ça y est طيش، معناها ما ينفع حتى شيء. يعني هذا كل غلطات على خاطر ساعات des directeurs ولا حاجه يسخايل روحه هو قادر من وراء بيرو انه يفهم l'utilisateur هذاك شنو. Or هو حاجه مهمه ياسر كي يقولوا ديما في ال produit t'es pas l'utilisateur, you are not user. يعني انت ماكش utilisateur final تاع l'application وعمرك ما تحط روحك في الجبه نتاع l'utilisateur final، لكن faut avoir de l'empathie. هذا اللي قلته المره اللي فاتت في UX Café الاخرانيه، قلنا انه اللي يحب يكون UX designer ولا يحب يفهم UX design لازم يكون عنده empathie مع الناس، يفهم الناس، يفهم سواء مشاعر الناس ولا يفهم احتياجات الناس. معناها يعني كي راه عبد مثلا كيف ما قلت كيما نحكيو عن les gauchers وال droitiers، فما برشا فرق، فما برشا فرق في l'utilisation، فما برشا لازم فما برشا فهم لل humain. باش تكون عندك فهم اكثر اكثر لل humain لازم تخرج من l'office نتاعك وتخرج من ال box نتاعك وتمشي تفهم العباد، تحكي مع العباد surtout. هذاك علاش قلنا il faut نعم. واحد عنده تحليل كويس. نوعا ما، surtout التحليل حاجه اخرى، يكون في عنده فهم قبل بعد يجي التحليل. سبينوزا يقول je pense. تعرفوا سبينوزا الفيلسوف الهولندي. سبينوزا يقول en fait il faut jamais juger, il faut écouter, parler, comprendre, écouter, comprendre, parler et après juger. وهذا المشكل اللي حتى خممنا فما في العصر الحديث بتاعنا الكل، نحن نتعدى ياسر ال jugement قبل.